بانك نجد إثيوبيا مس بيرو حرشان هفت تفترن تجري أمام متشاول لقحن حرصوص حابر كان مسرح مسنر سمع إن تفراريمو حلافي بيرو حرشان هفت تفترن تجري أي تعلم برهان هاري في يوم نزنا لقح عدل من متشاو بانك نجد إثيوبيا بمسرز فترة عدل تبيرون حرس سايز حازو باكيج توعد زمانه وحرشان مسخاع زل على قدر لو يبلم في الله نحن هاد حركينات مسمه اللونات أساسيرو كلتا نقرات الله زسحون زدفون نقرات الله بحد وجن نايت حبرس إيكونوميك عم تدخي مسلس أنحى وزي ستيميلات المجهود لمن نقق حفظ جبر كيدي فاينانس عبي كده هلولو بخالي قص دما تحبرس سب جست نفط زنوار نابز حشة بركن خمس أبز جبرو خيد ما قطع الله نايل معت قطع الله نابزي كان أتل لنا زبل جيفن تزلوا أنصاره وسلام تطعيمه كلمة كلوت نعمل له فلا زيفت من سيحيلون دافي إزمات اللخنات سلزلوا I think زي حزي نقد بانك إثيوبيا جمير وزل مقصاص بنايمان نتتكالون عريق زعز قبر نتحرشانون عبي استواص وزلوا بمخانو كم حدا عبي تخرت غير ناظر انا يسو نوزي كومباتيبل نوزي زتاثرون سلوخنا خم عدلنا نتقمالو دايركتور بانك نجد إثيوبيا ديستريكت المقاله ايتي الياس لسانه ورق تلقى حاو قرص مسرتم امهرت زراتي من ربح صبا هافت انسان كالوتن عاود سرح تستوافر حرسوس كاتته مخاني غرصوم توم حرستوت قدم حزي بقلهم لاحرخيو ما يفلطون بحفشه ام زرخو حزون ناي قلهم ونلو ناي غجلون له حزون تو ناي قدم حزغن بينين بمحبرات أبيلهم زرخوا النور يوم بقولهم زرخوا تافت زنبرة كيدنا أوهبنا إلى زحشة أنا حد جزا زأتو فاينانسي تنحز تزوهاب لقح كسا حمشت عامت كم تسنحن ولد دماك 7 حمشت مئتها ومخانا جنزيبهم ماكسيموم حمشت عامتي تزوهاب تزحت أرز بهالدمو من الوقت نايزر رأتنا إداقة أقام كقات مامتلو نايش دشتورحي علو ببي سكترو ببي عودو ببدليتو نايتو حرستا يزقبر الأحي سوابون مكتل بريزيدنت بانك نجد إثيوبيا سامويل تسواهنين مبزحتو حزب إثيوبيا عند حقوق حرشة بمخانم نبوزح جزيه كاب حرسوس حتى زل على زنبرك الرفاينانس عم مفتاح قدر لو يبلوم أبزانيو የኢትዮጵያ ህዝብ ከእርሻ ጋር የተያያዘ ስራዎች በመስራት ነው የሚተዳደረው ሰው ያንን مبزحتو حزب إثيوبيا من نبابرو أب حرشة استمسرت أيو حزب تجمير زلو نتعود حرشة تبصح زقبر عدل لقحته متحجي زلو أب عبيت قطبع إلون عبيت نتي بانكي لعن ربح زلو أيو أبتسنة سرعة سمع سنة سرخو بريزيدنت جزيام محدار تحدث وردم تلوات حرصت نمملاس ببانك نجد إثيوبيا استجمر تبقسك الرو فاينانس عبي جبعتي بمبال كالو تكالات فاينانس ونزع أسر كتلا يقبايلهم تلقوا تكوناتاتين زي لاينو ኢኮኖሚን ለማሰራራት በቂ ነው የሚል ነገር የለም ሌሎች ብድሮችም كما جزيام محدار كندي تخرتنا قطبات تجري محواي بنك نجد إثيوبيا استجمر تبقصو قرب فاينانس قالوا اتكالات فاينانس ون كختلا يقبع ያስፈልጋጊ ነው እንግዲህ ኮመርሻል ባንክ ለደረስንበት ደረጃ ግን ትልቅ ምስጋና እና በጊዜው አስተዳደር ስም بانكون أقربالله. بريزيدنت جزيام محدار تجري تحدث وردم أبز حلف صومن مثل على وتعمر رح بانك نجد إثيوبيا أب قدام مفتاح فاينانس هاوس أجمعتهم زت مكيادم ذكريوم.